هذه ال OBD تاع C3، Citroën 3، C3. هذه مكان ال OBD اللي هي طبعا انا بعد ما نركب الموتور وكل شيء نعمل effacer mémoire نمسح الاخطاء القديمة اللي هي كانت موجوده، باش هكاك ال client يمشي مرتاح وما عنده حتى مشاكل. هذه هي ال OBD نتاع C3. تو هذه ال diagnostic تشعل باش نمسحوا الاخطاء القديمة اللي فيها. OK، effacer mémoire كاو مسحنا، سي قال لك effacer effectué. تو نخدموا نشوفوها تطفى ولا هاني ما عادش موجوده. توا طفات، معناتها كان عبد تشالت فما حاجة اخرى. توا طافيه. هذيك نتاع السخانه، خاطر ال mano نتاع الدبوزه، ال capteur نتاع الدبوزه منحي.